عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 989. ونحن في كتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم. وهنا محور عن المقريزي، شاهدا على القرية الظالمة اللي هي مصر يعني التي استحقت عذاب الرحمن جل وعلا. وهذه الحلقة الأولى من هذا المحور. في منتصف التسعينيات يعني كان السؤال المثار دائما والمزايدة على الحاكم العسكري مبارك من الإخوان المسلمين تطبيق الشريعة. فكتبت بحثا بعنوان المجتمع المصري في عصر السلطان قايتباي في ظل تطبيق الشريعة. اخترت السلطان قايتباي لأنه كان أشهر واحد مشهور بالعبادة وقيام الليل وقراءة الأوراد، واللي أرخ له يوم بيوم كان مؤرخ قاضي اسمه ابن الصيرفي. فأنا جبت الكتاب بتاع ابن الصيرفي، التاريخ بتاعه، وحللته في لأبين أحوال الناس في ظل تطبيق الشريعة في عهد سلطان مشهور بأنه متدين ومتعبد. والذي كتب هذا هو قاضي يرى السلطان في أول كل شهر عربي، وفي نفس الوقت محتك بالناس. إذن هو كمؤرخ له صلة بأولي الأمر، وفي نفس الوقت له اتصال وتعايش مع الناس. فالكتاب كان مهم جدا، اللي هو الكتاب اللي انا عملت عليه تعليق بتاع ابن الصيرفي اسمه انباء الهصر بابناء العصر. وحللت بقى كيف كانت تطبق الشريعة والظلم الفادح فيما يقوله حتى القاضي وفيما ينقله عن أحوال السلاطين أو المماليك أو الحكام في ذلك الوقت. هنا في هذه الحلقات سنتوقف مع سلطان آخر كان مشهورا بأنه الأقل ظلما، وبرضه كان متعبد، وعايشه أو عاش في عصره المقريزي المؤرخ تقي الدين المقريزي، أعظم مؤرخ في العصور الوسطى. والمؤرخ المقريزي كتب في أحوال عصره في عصر السلطان المؤيد شيخ كلام مهم جدا، ونتدبره في هذه الحلقات لنعرف كيف استحق الناس ما كان ينزل بهم من مصائب. طبعا احنا تعرضنا للمصائب والفتن التي كانت قبل هذا في عصر السلطان برسباي. هنا بقى هنرجع قليلا إلى سنة 824 وما قبلها، ونتحدث بقى عن المؤيد شيخ. وأول هذه الحلقة عن ما قاله المقريزي في تقييم شخصية المؤيد شيخ. أولا المؤيد شيخ يعني ده من أعمدة العصر المملوكي البرجي. احنا قلنا ان المماليك نوعين: المماليك البحرية اللي بدأوا بشجرة الدر وأيبك، وبعدين بعد كده المماليك البرجية اللي هم كانوا يقيمون في القلعة، واللي بدأوا ببرقوق. برقوق كان فاسدا وكان نهابا للمال، وكان يعني ظالما، وهو أول واحد ابتدع أو توسع في حكاية أخذ البذل والبرطلة والرشوة لمن يريد أن يتولى وظيفة. فيعني بدأ بقى حكاية ديوان البذل والبرطلة، وبعدين الذي يحدث أن الذي يتولى سواء كان قاضيا للقضاء لابد يدفع، والنواب بتوعه اللي هو القضاة اللي تبعه لابد يدفعوا. طبعا كان في 4 قضاة: قاضي القضاء الشافعي والمالكي والحنفي والحنبلي، وكل واحد منهم له أتباع أو له قضاة تبعه في الأقاليم، وكل واحد بيتولى برشوة. وبعدين يعني حين يتولى لابد أن يأخذ من الناس
أضعاف ما دفعه، وبعدين تتضخم أمواله، يجي السلطان يصادره وتحت التعذيب يستهلك أو يأخذ منه أمواله، ومن بعد كده ممكن يعفو عنه ويعيد ثانيا إلى الخدمة، وبعد أن يدفع المزيد من الأموال، وتتكرر القصة. فهذا ما كان سائدا خصوصا في عصر المماليك البرجية. والسلطان المؤيد شيخ اللي احنا بنتحدث عنه دلوقتي، واللي هو يعني تعرض له المقريزي، قال عنه كلاما جميلا. هو اولا المؤيد شيخ حكم مصر والشام والحجاز 8 سنوات و5 أشهر و8 أيام، مات يوم الاثنين 9 محرم 824 هجري. ومن كلام المقريزي عنه نعرف أنه كان مزيجا من الخير والشر، شأن أي إنسان. ربما كان أقل السلاطين حتى عصره نصيبا من حمق المقريزي. المقريزي كان دايما سليط اللسان في التعرض للسلاطين، ما كانش بيهمه، وده اللي أنا بنحبه فيه، يعني هو كان صريحا وكان منحازا إلى الناس، إلى المظالم يعني. فعدد المقريزي محاسن المؤيد شيخ وما سبقه، وكان شجاعا مقداما يحب أهل العلم ويجالسهم ويجل الشرع النبوي اللي هي الشريعة يعني بتاعته، ويذعن له ولا ينكر على من طلبه منه إذا تحاكم إليه أن يمضي بين قضاة الشرع. يعني ممكن واحد يقول له أنا رفع عليك دعوة يا سلطان وتعالى معي قدام قضاة الشرع، يقول له ماشي يا ابني أروح معك. يعني إذا كان الحكم يتعلق بالسياسة ومرجعه إلى الدين، وطلب مسؤول أن تنازع الحق في صالح الحكم يرجع القضاء. يعني إذا كان في حكم، طبعا كان في، عشان خاطر نوضح إن كان في أحكام سياسية السلطان له أن يصدر ما شاء من أحكام من قتل وغيره وغيره، ده الحكم السياسي له. وفي أحكام شرعية بعض الناس السلطان يعني يحكم عليهم بحكم سياسي، فيقول له لا طب تعالى قدام الشرع قاضي الشرع، فيقول له ماشي. ودي كانت بتحدث من المؤيد شيخ. العادة كانت غير كده خالص. العادة ان حتى حاجب السلطان، الحاجب بتاع السلطان، يتدخل عند القضاء الشرعي اللي هي في الاحوال المدنية، ويرغم القاضي ان هو يقول كذا ويعمل كذا الى اخره، وان يظلم الناس الى اخره. لكن العكس هنا بقى، فان المؤيد شيخ كان لما يصدر حكم سياسي يطلب منه ويقول لك والله لا الكلام ده مش ممكن يوافق عليه القاضي الشرعي، فتعالى بينه قدام القضاء الشرعي، فكان يرضى بهذا. فديت حاجه كبيره جدا. وبعدين يقول المقريزي بل يعجبه ذلك وينكر على امرائه معاناه الخطأ في احكام. يعني لما يلاقي واحد من الامراء بيتدخل في احكام القضاء العادي يقول له لا ما تعملش كده. ويقول لك وكان غير مائل الى شيء من البدع، وله قيام في الليل، يعني بيقوم الليل ويصلي الى التهجد احيانا. ده بقى نفس الصفات اللي كانت جت وقالها ابن الصيرفي عن السلطان قايتباي اللي هو من سنة 873 بعد الكلام ده يعني. لكن طبعا المقريزي عدد المساوئ بتاعت هذا السلطان المؤيد شيخ، فقال انه كان بخيلا مسيكا، يعني بخيل جدا، يشح حتى بالاكل، لجوجا غضوبا نكدا حسودا معيانا، يعني عينه عينه زرقاء، يعني يتظاهر بانواع المنكرات، فحاشا سبابا. وبعدين عدد المقريزي بعض المظالم التي حدثت اثناء صراعاته مع خصوم المماليك حين كان اميرا على الشام. يعني المؤيد شيخ كان امير على الشام، وبعدين بعد كده بقى سلطان لمصر والشام والحجاز الى اخره. وبعدين ذكر بقى كثرة ما كان يثيره من الشرور فتن ايام نيابته بطرابلس ودمشق، ثم ما افسده في امام ملكه من المظالم ونهب البلاد. يعني اذا بقى ان هو بيصلي طول الليل وراجل طيب، حاجه نقره ودي نقره. وبينما تسليط اتباع على الناس يسومونهم الذله وياخذون ما قدروا عليه منهم. يعني اداء الشرور اللي فيه، يعني كان رجل مزيجا من الشر والخير، لكنه كان اكثرهم خيرا. والمقريزي بقى بعد كده هيتعرض
لأحوال هذا السلطان. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم القرآن في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.